بعلي الفيت ده شويه. انا لو قلم مروحه او قلم خارجي لا مش هتفرق، ما عادي. تقلقش منه، شغال بيه ما القلم تقلقش. ده الفص بيطير القلم بيتكسر. الشيل ما بيشيلش حاجه. انا عارف ما بيمشيش على، بس هو مش شغله فاهمني. فاكر ان القلم ده مش شغله، لو شغله لازم نديه حقه، ما اديناهوش حقه الشغلانه مش تطلع فعلا مش كويسه. انا كبرت الخطوه اصلا. برضه خطوه ليه؟ مش راكبه دي، مش جايبه بتربط. بص حتى بص كده، بص هي بتربط، لكن لما الخطوه بتقابل الخطوه اللي هي الطول بتاع الخطوه نفسها مش جايبه.